دودي دودي اصحي. وصلنا. اصحي اصحي دودي. صباح الخير. صباح النور. دودي بدي اسألك سؤال. قديش إلك أنا وياك إخوات؟ 5 سنين يمكن. المهم يسا قررت أنا بما إني أنا كثير منيحة دودي وبحبك يعني أجيب لك هدية. هدية؟ ها. عن جد؟ ها. غمضي عينيكي، غمضي عينيكي بدي أفاجئك. بخاف من مفاجآتك بس يلا. جاهزة؟ يا يا صغير نط بالبيت، اجى عليه كل العصافير، يا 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 اعطيني هدية لدودي. دودي دودي ترارا. Wow، شو هيا؟ سيارات افكر. سيارات؟ يا سيارات يا طيارات. Wow، نفتحها؟ افتحيها لحالك انا بخاف. شو هاد؟ شوف هدول. استنى شوي عم بساعدك. في ايش هاد؟ مش مشكلة. هون تفهم انجليزي؟ لا. هاي تلزق، هات نجربها نشوف. شايفة؟ يا هيك بقولنا هون انه هاي بتلزق على الاشياء. طيب خلينا نكمل نشوف لقدام ايش ممكن نعمل. هذا الشكل. Wow، شوفي قديش في اشكال جديدة وحلوة. طيب ايش بدك نعمل؟ شو بدك نعمل؟ دودي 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 دودي. انا بعمل هاي وانت بتعملي هاي. لا جعبالها اعمل سيارة، بس وين في بعمل سيارة؟ سيارة؟ عرفت شو هاي؟ هاي ممكن تعملي زي هيك سحسالة وتنزل عليها السيارة. وين شايفة السحسالة بالنص؟ يا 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 وين في عنا سحسالة دودي؟ طب ما هو مكتوب هون انه في سحسالة، في سحسالة. طب تعالي نطلع الاغراض منها. دودي بهدوء بهدوء، البابا نايم. طيب. شوي شوي. في هون في قلت لي البابا نايم. طيب شوفي دودي، افتحي لي على الصفحة هذيك. دودي افتحي لي على الصفحة هذيك. اي صفحة؟ شوفي شوفي، عرفت كيف بيعملوا سيارة. شوفي شوفي انت، تعال اعملي زيي هيك. شو الاحمر؟ هاي هون، هاي هون، هون. ليه زبط عندك وانا لا؟ بروم بروم بروم. شوفي شوفي يايا. دودي دودي ابتسمي. ها شوفي عملت سيارة. طيب هي مش قابلة تزبط السيارة، شوي شوي. طيب عم بعمل لها قرنين. قرنين؟ هو. يا يا عم بلعب، عم بحاول اعمل زيك. دودي هاي عملت تراكتورون. عندي فكرة كمان، شو؟ خليك يا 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 تا كملي الرسمة تبعتي. شوفي بس انا بعملها كمان مرة. شوفي هاي بتكون هون السحسالة تبعتنا. كيف؟ ركبيها يا شاطرة. هيك هون، هون بيكون المخزن تبع السيارة. والطيارة تبعوني. وبس بدنا نطيرها للطيارة، نجيبها ونحطها هون على السطح. 1 2 3. وقعت دودي، طارت هي وقعتش. طيب طيب يا طيب علميني كيف بيعملوها يلا. طيب في هون في اخضر، كيف بيعملوها؟ كبيرة بدك؟ اصفر احلى هيك. وهاي استني دودي ما ركزتش معاكي. احمر هون، او مش شرط احمر، ممكن اصفر كمان. طيب هاي ركبنا العجال هيك. كيف دودي؟ شوفي طلعت دبانة. طب اصبري اصبري، هسه انا بعمل اشي. بحط لها واقي. واقي؟ واقي، شوفي. وهاي بنحط هون السيارة. هيك سيارة دودي. هي مش سيارة، سيارة. دودي كيف عملوها؟ هيك شوفي، هيك. هاتي هاي. اصبري اصبري. شفتي يايا كيف عملنا؟ هون عملنا سيارة، هون عملنا طيارة. عندي فكرة اسا. ايش؟ ساعديني. يلا. هاتي هاتي كمان طابة. تيني هاي، ايوه. تيني كمان طابة. كمان واحدة يايا زي هاي. شكرا. طابة، طابة. كمان واحدة يايا تحت. شاطرة. هاد بيتنا أنا وياك يويو، عشان إحنا خوات ونحب بعض. عن جد؟ أنا بحبك عشان أنت أختي الصغيرة. حبيبتي، وأنا أصلاً جبت لك هدية عشان إحنا خوات وبنحب بعض كثير. حبك يويو. وأنا كمان. بدناش نقول إن يعملوا لنا subscribe قبل ما نقول bye. بلا. أنا أقول؟ يلا قولي عشانك أختي. تنسوش تعملوا لنا subscribe على الكباس الأحمر هون. هون. bye. يويو دودي.